حدا منيح، حكيتك شو my plans، شو عم حاول اعمل. يوم you do the same thing، ما كان ببالك. What is wrong with you guys? So ما حاندم اني نشرت هال story، وانا كتير مبسوطة انه البنت اللي قصدتها عم تحضرني now. حتضلك فاشلة، okay؟ اذا حتضلي على هالحالة you're gonna fail. انت you already failed، خلص، too late. How ما في داعي احكي، you know yourself, you already look depressed. استغفر الله. بس بطل يهمني شي صراحة. هاي أنا، okay؟ I'm not البنت اللي بتشوفوها مبسوطة كل يوم. Yep. Okay، انا ورامي عم نتخانق. ليش؟ لانه رامي اشترى لي شنتاية شانيل بمناسبة السنة الجديدة، هالحكي من اسبوع. إيه، هلا انا بدي اشتري شنتاي لإلي، ما عم بخليني. المهم، ففي قانون جديد طالع انه انا ما بصير اشتري شناتي لحالي. ليش؟ لانه هلا اجاك واحده ما اشتري. طيب معلش، كمان وحده. بعدين انت لقيتي شيء بتحبيه هون بشغله؟ لقيت شغله بحبها. وين؟ فرجيني. شايفة عم تحكي عليه. والله لقيت وحده بحبها، القماش. I have the black color. Like that one. My love، نلعب rock paper scissors. إذا أنا بربح، I can't believe I have to fight to buy myself a bag. Which bag do you want to get? في هونيك القماش حلوات. أين وحدة؟ Baby، شانيل مشهور بجلده. حجر ورقة مقص. إذا أنا بربح بشتري لإلي شنتاي، وإذا أنت بتربح بتشتري لي شنتاي. عم بمزح. روحي روحي، خلص. I go buy? Like, you want to buy? يا الله، والله علاقة بختنق، بختنق بهالعلاقة. عم تخليني اشتري لحالي شنتاية. لك أم بشتري لك شنتاية، بشتري لك وحدة قماش، تعا نلبسها أنا وأنت. عن جد هالعلاقة ما أقدر أشتري شنتاي لحالي. بعمري ما تخيلت أنا رح يعني رح ينتهي فيني المطاف. بحاول أقنعه بالشنتاي السوق، الشنتاي اللي أنا بدي إياها. Wait، أصبعتك. It's like إنه أنا البنت I don't care، لابسه جينز ايه. وحاشيت اغراض وهيك عم بمشي. شو؟ ارجعي ارجعي، قلتي لي شو عم تمشي. لا، ارجعي لورا كمان. لا لا، ارجعي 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 كمان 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 كمان. ايوه، هلا مش انه هيك هيك عم بمشي. الله. خليني اعيشك الجو. هي عايشيني الجو. طيب. يلا. Wait, okay، يا رب. Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba. حاولت اشد المحاولات بس ما اقتنع. يلا. هلا اجاكي وحده من 7 ايام، بيضة، limited edition، limited limited. هدول كانوا من مصراتك، هي من مصراتي. لك نحن مو واحد نحن؟ لك we are one.